ليه كابتن شحت الله يرحمه ساعتها عمل مشكله معاك؟ هو ما كانش عايزنا، فعايز يشوف حاجه ان هو يتلكك بيها عشان يقول لك ايه ما بيحضروش مش ملتزمين يعني. ليه كل الناس المدربين او القائمين على الفرق ما كانوش بيحبوك؟ يعني انا سمعت ان لا طبعا راينر تسوبل ده مثلا ما رضيش يجدد لك في الاهلي بالرغم ان اداره الاهلي كانت موافقه على ده. لا ده انت بتقولي العكس. ها انت كده قلت العكس. ليه هو اللي كان موافق وهم لا؟ طبعا. ليه هم ما وافقوش؟ هم خلاص مش عايزيني. ليه؟ ده مش عايزك وده مش عايزك وده مش عايزك. ايوه ليه؟ خلاص هم خلاص خدوا. انت موهوب وجامد ولعيب فظيع. يا ستي انا كنت عامل لهم صداع في دماغهم. ليه بقى؟ لما بقعد والجمهور يقعد ييجي وبتاع عشان انزل والعب بس اكيد مش انت النجم الوحيد اللي عديت على الفرق كلها عشان المدرب ده يغير منك ومجلس الاداره ده يبقى مش عايزك، وده اكيد في حاجه انت كنت بتعملها الناس كانت رافضاك ولا لا؟ لا طبعا. يعني دلوقتي كل اللعيبه اللي بتلعب دلوقتي مفيش حد بيقول اسمها ازاي؟ يعني اكيد في لعيبه بتلعب بيبقى ليها ايوه ماشي، ما اللعيب اللي هو فيه مش انت الوحيد اللي كنت بتنزل الملعب يعني الاضواء تروح عليك. لا ما بتروحش عشان انت كل كلامك بيروح ناحيه ان المدرب ده كان مش عايز غير اسمه يتقال. طب انا بقول لك راينا لو هو كان عايز يجدد لي، مجلس الاداره ليه مش عايز؟ اهو اساليهم بقى.